السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم وكل سنة وأنتم طيبين وسنة سعيدة عليكم. فيديو النهاردة هتكلم معاكم عن أهدافي ل 2023 وإيه هي أهدافي كانت في 2022. أول هدف كان كنت أنا محدده لنفسي في 2022 هو إن أنا أخس، وأنا ابتديت الهدف دوت كان من 2021. الحمد لله 20/10/22 حققت أنا الهدف دوت وخسيت. والهدف التاني كان موضوع تثبيت الوزن، والحمد لله أنا حققت الهدف دوت إن شاء الله الحمد لله. وأنا دلوقتي وزني بين 99 و95 في الرينج دوت يعني، وأنا مخليه في المستوى ده. والحمد لله حققت الهدف دوت. والهدف التالت كان هو موضوع سيولة الدم، وأنا الحمد لله حققت الهدف دوت. كان من شهرين تقريبا، شهر 11 ولا حاجة، رحت للدكتور باطنة وتابعت معاه موضوع سيولة الدم. ودلوقتي أنا معرفش، لسه محتاج إن أنا أعمل تحاليل عشان أشوف سيولة الدم اتظبطت ولا لأ. بس الحمد لله، بس أكيد الحمد لله اتظبطت. وأهم أهدافي بقى 2023 هو أول هدف في موضوع عملية الترهلات. والحمد لله وإن شاء الله أنا هبتدي في الموضوع دوت من النهاردة، مش الشهر ده، إحنا في شهر 1. وإن شاء الله هروح القصر العيني وأشوف موضوع العملية دوت، وأشوف الإجراءات والتحاليل وإيه النظام. وإن شاء الله هعملها في حدود شهرين كده ولا معرفش، أنا لسه بخمن. وأما الهدف التاني موضوع بعد ما أعمل العملية إن شاء الله، الهدف التاني إن أنا ألعب حديد، ألعب كمال أجسام وأعمل فورمة لنفسي إن شاء الله. والهدف التالت إني أشتغل ومحوش مبلغ معين كده هوت أعمل بيه مشروع يغنيني إن أنا أشتغل تاني عند أي حد. وكمان إن هو في المستقبل في 2024 إن شاء الله إن هو يحقق لي المشروع ده، يحقق لي دخل كويس إن أنا يسمح إن أنا أسافر برا مصر. وده هدفي في 2024 وحلم إن شاء الله إن أنا أسافر برا مصر وأسافر أوروبا، إيطاليا، لبنان، اليونان، فرنسا، إنجلترا، اليابان، تايوان، تايلاند. دي الدول اللي أنا هدفي إن شاء الله نفسي أروحها. وإن شاء الله ده هيكون في 2024. بس لازم الأول أحقق الهدف نمرة 3 في 2023، هو إن أنا أعمل المشروع، إن أنا أشتغل وأعمل رأس المال اللي هعمل بيه المشروع اللي هيغنيني عن أشتغل تاني، وإن هيحقق لي كمان الهدف نمرة 4 اللي أنا هحققه في 2024. وده كان فيديو النهاردة. يا ريت لو انتوا أول مرة تشوفوا الفيديو يا ريت تشتركوا في القناة وتعملوا لايك وتعلقوا على القناة. شكرا لكم ومع السلامة.